السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أحباب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم، معكم أحمد صالح بلقاء جديد في صناعة المحتوى التفاعلي ضمن برنامجنا في باوربوينت. كثير من الأحيان لما نبدأ في تصميم أي مشروع بنحتار كيف تكون معنا الافتتاحية لهذا المشروع، يعني العنوان، السلايد الأول، الشريحة الأولى، التصميم الأول، الانطلاقة الأولى، الهوية البصرية الأولى كيف تكون، وكيف نصمم الشريحة الافتتاحية، وكيف ربما نقدم صورة أو نتلاعب حتى بالنصوص ونقدم شيء متميز كانطلاقة وجذب للانتباه قدر الإمكان. في لقاء اليوم رح أقدم لكم تصميم رائع جدا عن كيفية تداخل الصور مع الأشكال، كيف نصمم شريحة افتتاحية لأي مشروع ولأي بروجكت نحن قائمين عليه ضمن برنامج الباوربوينت، سواء كان درس تعليمي أو مشروع تدريبي، أيا يكن بروجكت اللي أنت شغال عليه. قبل ما نبدأ بلقاء اليوم أحباب القلب، بقدم لكم كل ما بحسن عليه إن شاء الله من جهد وتعب وتبسيط في المعلومات وإرسال الملفات وإرشادكم على كل المواقع اللازمة لدعمكم في هذا المجال. كل ما هو أطلب منكم الآن فقط لا غير أنك تعمل مشاركة لهذا الفيديو على حالة الواتساب، على أي جروب، على التليجرام، على الفيسبوك، فقط لا غير تساهم معي في إيصال هذه المعلومات إلى أكبر قدر ممكن من الناس اللي ممكن تستفاد من هذه المعلومات. وأيضا اضغط على مفتاح اللايك واترك تعليقك، وإذا كنت ضيف جديد على القناة اضغط مفتاح الاشتراك بنتشرف فيك، ولا تنسى تفعيل الجرس ليصلك منا كل جديد. ويلا نبدأ مباشرة بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة ثانية في برنامج الباوربوينت. رح أنقر باليمين وأختار شريحة جديدة وفارغة. الآن رح أنقر باليمين ونتوجه إلى تنسيق الخلفية لحتى نضبط الصورة بالخلفية، فبنختار تعبئة صورة أو شكل نسيجي، نختار إدراج من ملف ومنحدد الصورة المراد إدراجها بالخلفية وأنقر على مفتاح الإدراج. هيدي الشفافية اللي عندي إياها هون مثل ما أنا شايفين، فيني أنا أعملها شوية تخفيف للصورة لحتى ما تكون معي حادة جدا بالعرض، لأن هي رح تكون بالخلفية، تمام؟ ما رح تكون الصورة البارزة يعني بهذا الشكل تماما. خلينا نتوجه إلى إدراج وناخذ من أشكال المستطيل وأرسم مستطيل على قدر مساحة الشريحة بالضبط. نختار لهذا المستطيل بدون إطار، والتعبئة بخليها بيكون عندي باللون الأسود، وبعمل اللون الأسود شفاف لحتى يعطيني الإيحاء البلوري، تمام؟ مثل ما أنا شايفين بالضبط، تمام؟ أعطيه فقط شوي هاي الكثافة فقط لا غير لحتى يكون معي الآن بهذا المظهر بالضبط. نتوجه إلى إدراج مرة ثانية، ومن أشكال رح أخذ شكل المستطيل. هذا المستطيل هو عبارة عن إطار، أضغط مفتاح الشيفت وأنقر مع السحب لحتى أرسم المستطيل على هيئة المربع طبعا، ومنقلص العرض هون شوي، هذا عرض الإطار مثل ما أنا شايفين بما يتناسب مع رسمتنا. من استدارة نجي إلى خيارات استدارة إضافية، وبكتب الاستدارة بنسبة 40-45 درجة حتى يكون معي بهذا الشكل، وراح أضغط مفتاح الشيفت وأصغر شوي الرسمة بحيث يكون داخل الشريحة بالضبط. بنتوجه مرة ثانية إلى إدراج وبناخذ من الأشكال المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أرسم المربع ويكون معي بهذا الشكل بالضبط، تمام. الآن يا أحباب القلب خلني أنا أحدد الشكلين مع بعضهم البعض، وبنعمل محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف تماما. أنا محتاج أني أعمل التداخل، يعني لما راح أعبئ هذا الشكل بالصورة أعمل تداخل بين الشكلين تماما. فكيف ممكن أعمل التداخل؟ راح أقوم بالتحديد، وركز معي بهيدا النقطة على 100 مهلك لحتى نتعلم من مهارات الدمج كيف نحن ممكن نطلع أشكال جديدة. بحدد شكل إطار، أضغط مفتاح الكنترول وأحدد شكل المستطيل أو المربع، ومن خيارات الدمج رح نختار التجزئة. شو رح نختار؟ التجزئة. الآن ركز معي شوي. هذا الحد من الإطار بدي يكون أعلى الصورة، هذا بدي يكون خلف الصورة، هذا يكون أعلى الصورة، وهذا يكون خلف الصورة. فالإطارات اللي أنا محتاجة تكون أعلى الصورة رح نقوم بتحديدها، تمام؟ اللي بدي اياها تكون وين؟ أعلى الصورة، يعني أنا بدي هدول الأشكال يكونوا وين؟ أعلى الصورة. فبحددهم وبختار كنترول+G من الكيبورد، وخلني أنا أغير لون التعبئة، تمام؟ أغير لون التعبئة لألون طبعا بدون إطار رسم. الآن الصورة اللي أنا محتاج المكون الرئيسي للمربع راح يحتضن الصورة، الجزء هذا مع الجزء العلوي من الإطار، مع هذا الجزء، مع الجزء العلوي من هذا الإطار، مع هذا الجزء وهذا الجزء وأيضا هذا الجزء. بختار أيضا كنترول+G أو بختار اتحاد القلم من هون طبعا، وبدي اياها تكون عندي أيضا بدون إطار. نعمل اتحاد وتكون عندي شو؟ بدون إطار، تمام. الأجزاء الصغيرة هدول راح أحددهم المثلثات وأقوم بعملية الديليت أو الحذف لهم، ما ضليت محتاجهم لحتى أحصل الآن على هذا التجميع مثل ما أنا شايفين بالضبط
يا أصدقاء. إذا بنحسن نعمل نحن هذا التداخل من خيارات الدمج، بنختار التجزئة وبنرجع بنعيد تكوين رسمتنا من أول وجديد. الآن هذا الشكل رح اختار له تعبئة بصورة ونختار هي نفس الصورة وبنسوي شفافية. رح نختار نفس الصورة، خلني أول شيء نختار الصورة تمام، والشفافية اللي عندي إياها بدي إياها طبعا 0 تماما، بلا ما يكون في لها استدارة، تكون رسمتي واقعية 100% لحتى نعبئ معنا الآن الصورة بهذا الشكل بالضبط. هيك بيكون كسبنا موضوع إطار جميل جدا جدا وتداخل رائع لحركة الإطار مع الصورة. الإطار بحد ذاته رح نختار فك للتجميع وبنتوجه إلى دمج وبعمل له اتحاد تمام حتى يكون معي شكل واحد، وبنختار تعبئة صورة ومن إدراج رح ندور على صورة. أنا كنت بشتغل بالخلفيات، رح نختار صورة تدرج معين. هاي التدرجات اللي رح استخدمها رح تكون ضمن الملف محمل لكم إن شاء الله. خلني على سبيل المثال أخذ هذا الشكل أو هذا الشكل مثلا تمام، أنقر مفتاح الإدراج لحتى يتزين معي الإطار مثل ما أنا شايفين بهيدي الجمالية. ممكن إني أعمل له ظل، اختار ظل بسيط يعني تمام وليكن معي بهذا الشكل، أي ظل بسيط. رح نزيد شوي أو رح ننقص شوي الشفافية لحتى يكون معي غامق شوي تمام. المسافة رح أتركها قليلة والضبابية ممكن نحن نزيدها فقط حبة تمام، جميل جدا لحتى أنا أحصل على هذا الظل للإطار فقط لا غير. هيك بيكون حصلت على تداخل جميل لرسمتي مع الإطار، ممكن تكون معي في مقدمة الشريحة بالضبط. الآن رح أتوجه إلى أدراج وبناخذ من الأشكال أيضا المستطيل، ورح أرسم مستطيل بهذا المكان ويكون معي بهذا الشكل تماما. رح نختار بدون إطار والتعبئة عندي باللون الأسود، وبختار يكون عندي من التعبئة يكون شفاف بنسبة أقل شوي طبعا تمام. رح نختار نقل إلى الخلفية بحيث يكون عندي خلف رسمتي تماما، خلف الرسمة بالضبط. الآن رح نبدأ بتزيين النصوص. خلينا نتوجه إلى إدراج وبنختار مربع نص. طبعا أنا كنت محضر نصوص، رح أختار النص الأول مباشرة من هون كنترول سي، ورح نجيبه على الشريحة لهون كنترول زائد في. أصدقائي كيف ممكن إحنا نتلاعب مع النص ونطلعه بأفضل طريقة؟ طيب خليني أول شيء أختار اللون الأبيض لحتى يكون واضح المعالم لألكم، وبنكبر حجم الخط بما يتناسب مع الرؤية الآن. طيب رح أجي لأول حرف فقط لا غير، أول حرف هو حرف البي فقط لا غير، وبعطيه حجم كبير. خلني أختار نوع للخط للعموم، يعني نوع كامل يعني يكون واضح معنا، وليكن مثلا معي بهذا الشكل تمام. طيب ورح أضع الحرف البي كانوا عندي هون على الصورة تمام، وكمالة الكلمة تكون خارج الصورة بهذا الشكل بالضبط. الآن رح أحدد فقط أيضا حرف البي، بس حرف البي لحاله. من تنسيق في عندي شيء اسمه هون التأثيرات الخاصة بالنصوص، هذه التأثيرات الخاصة بالنصوص. من التعبئة عندي تعبئة متدرجة مثلا، رح نختار تدرجات إضافية لحتى أنا أوصل إلى التنسيقات الخاصة بشو فقط بالنص. رح نختار التعبئة بصورة ومن إدراج بنروح نختار نفس الصورة، هيدي مثلا من سطح المكتب، أو فيك تختار أي تدرج، لكن أنا للجمالية كانت نفس الصورة تمام. طلعت حلوة كتير لما نحن نعبئ الكلمة أو نعبئ الحرف نفسه بنفس الصورة تمام. الشفافية طبعا راح تكون معي 0، ونجي إلى موضوع الإطار وخلني أختار خط متصل ويكون لماع شوي يعني له حركة إضاءة شوي واضح تمام. وموضوع العرض راح نزيده لحتى يضح معنا بهذا الشكل بالضبط تمام، بهذا الشكل بالضبط. الآن بيكون حصلت على رسمة جميلة جدا لأول حركة لأول حرف تمام بأي كلمة ممكن أقدمها بشكل جميل. الآن ما تبقى من النص راح أقوم بتحديده بالنقر والسحب. طبعا أنت بإمكانك تستخدم مفتاح الشيفت مع الأسهم يمين ويسار تمام، لا بأس في الموضوع لدقة التحديد وما تعذبك. وبجي بختار نفس اللون اللي أخذته لمين للحواف، وإذا حبيت تعمل له ظل لا بأس في الموضوع يكون معك بشكل جميل جدا. الكلمة الثانية أو هي السلوغان نختار كنترول زائد سي ونرجع لهون كنترول زائد في، وبختار باللون الأبيض أو اللون الأصفر، أي لون ممكن يبرز على اللون الغامق لا بأس الموضوع. رح اختار تباعد واسع جدا، وسع الأحرف شوي بحيث يكون معي الآن بهيدي الجمالية بالضبط تمام. طيب الآن ما تبقى من فقرات ممكن تضيف أنت أي وصف عن أي شريحة افتراضية عم تحكي عليها، هو اسمه وصف المشروع، يكون معي هيئة فقرات بسيطة عندي إياها بهذا المكان. ممكن نختار باللون الأزرق، ممكن نختار باللون الأصفر أو اللون الأبيض، جميل جدا. خليني أختار اللون الأبيض تمام بهذا الشكل. طيب صفة معي أخيرا
أنا كيف ممكن إني أعمل مثلا 2021 اللي هي العام مثلا، وتكون عندي إياه مائلة، تمام، وأعبئها بصورة بنفس الطريقة اللي اشتغلنا فيها حرف البي. بنتوجه إلى إدراج وبناخذ مربع نص، تمام، وبكتب 2021 بهذا الشكل. نختار توسيط، بنختار من اللون الأبيض مبدئيا. خلني أختار نوع للخط يكون عريض بولد يعني، تمام، يكون عندي بولد عريض. ونشوف إذا كان في عندي نوع آخر. خلني أوسعها شوي لهون، تمام، هذا جميل، تمام. وراح نوسع بما يتناسب مع المساحة المتبقية من الشريحة، ونعمل التفاف القلم. أضغط مفتاح شيفت طبعا لأكثر دقة، وبنضع بهذا المكان. بنكبر حجم الخط لحتى أضمن أنه هي تعبئت معي بشكل كامل بهذا الشكل بالضبط يا أصدقائي. نفس المبدأ أصدقائي، أنا بدي أوصل إلى التأثيرات الخاصة بتعبئة النص، فبنجي إلى تدرج مثلا أو مادة أي شيء، وبنختار تدرجات إضافية أو مادة إضافية أو ما شابه ذلك حتى أوصل إلى تنسيق الأشكال. نجي كمان نختار تعبئة بصورة أو بمادة. خلينا نختار من ملف، ونختار من خلفيات أي مادة تانية، وليكن عندي على سبيل المثال أنا حابب فقط بس نحن نجرب ونشوف الشافية، خليها عندي إلى 0 طبعا، تمام. مثل ما أنا شايفين لما نرسم الأرقام والحروف بالعموم على هيئة الصور تعطيني جمالية ما بعد جمالية. خلينا نجرب أيضا كمان صورة تانية، ما عندك مشكلة فيها، فقط للتجربة حتى نشوف يعني المعاينة الكاملة لأول تأثيرات ممكن إحنا نقدمها ضمن شروحاتنا. فبتشوف التأثير جميل للغاية لما بطبق الخلفيات أو الصوريات بستخدمهم في تعبئة النصوص، تمام. طيب خلني أختار على سبيل المثال أيضا عندي هون خط رسم، يكون في عندي خط ونوسع الخط حبة زيادة، تمام. ونعمل تأثيرات لظل طبعا للنص، يكون عندي ظل بهذا الشكل، ونخفف الشفافية حتى يكون عندي النص غامق، أو عفوا الظل غامق شوي. بنزيد الحجم أو عفوا بنزيد الضبابية، تمام، وبتوسع المسافة شوي لحتى فقط يبرز معنا الظل بهذا المكان. بهذه الطريقة أحباب القلب بيكون صممنا فعلا تصميم لسلايد أول أو لشريحة افتتاحية أو افتراضية غاية في الروعة. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والمزيد من التفاعل، ولا تنسوا الأمانة أنك تعمل مشاركة فقط لهذا الفيديو، تجزى عني كل خير إن شاء الله. رح تشوفوا هذه الملفات موجودة في صندوق الوصف، ورح يكون مضمن الملف بعض الخلفيات لحتى تساعدكم في ابتكار وإنتاج أفكار رائعة جدا جدا في تنسيق النصوص. ألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.